المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم امين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا مولا كريم يا مولا رحيم يا الله مبارك دين الله رحمة دين الله مغفرة دين الله عتق من النار دين الله. يا الله تقبل منا ناركم يا الله أركان بهنجا سبيش نرمي يا الله بسرس حيا عالم نرمى بريد الله. يا الله عالم نرمى بريد الله. يا الله عازكم رحمة بريد الله جزنا رحمة بريد ما رحمة بريد الله وهنا قوم تعالوا نرمى بريد الله. وهنا قوم نرمى بريد الله. يا الله صلى الله عليه وسلم تقول الله أكبر وهنا قوم الله وهنا قوم ولا تحاكم يا الله. عازكم مشكلة سيدنا رسول الله. وحياكم ولا تحكمكم إلى الله. يا رب العالمين يا رب الله. على الأمير المحترم قائد الأركان قائد المجاهدين أبو عمر الزنوني حفظه الله. يا رب العالمين الله وحياكم ورمض والله وحياكم ورطاش يا الله وحياكم ورسان يا الله يبارك الله يا الله يا الله يا الله يبارك وجهكم يا الله يا الله يبارك محمد رسولكم يا الله وحياكم الله يا الله تبارك يا الله يا الله محمد رسولكم يا الله وحياكم يا الله والسلام الله حبيب يسمع يا الله الله سبحانه وتعالى وحياكم ونتقبل يا الله محمد رسولكم إلى القرآن الكريم الله عليك نصر على الأمير المحترم جناب محمد الزنوني حفظه الله والله يبارك خلاص الجزائر الله قرآن وحياكم وصلاة حضرتك يا الله الحمد لله الله السلام عليكم يا الله والله أنا مسافر الله يا رب العالمين والصلاة الحمد لله الله يا الله أنت والنازلين كسر والله وحياك سنتيشن أبيا الله الله أنت المحبة المضي الدين المحبة المضي ويشوف يا الله تراشك بني الدين راشك بني الله أكبر بارك الله شكر يا الله المصر الله عليه وسلم جنة يا الله يا الله دنيا بيت يا الله آخرة الموت يا الله يا الله ترى سيري الله مسلم مرحمة تري الله أركان مزال الله تبدي رشم كي الله يا الله أركان روحي سنتي شنامي إذا تفهم كاسنا يا الله يا الله سيري شهادة يا الله إنت الله مقبول بندر الله إذا دواركم من الله حقكم من الله أركان روحي سنتي شنامي يا الله مجاهدين أركان إذا دواركم يا الله تردسر دواركم من الله يا الله يا مجاهد من الله سبحانه وتعالى تقول يا الله يا الله يا الله يا الله إني لسانك لنا الله تشكيل مدى الله إبان قومر يجا يار بعدي تزارع شو دي يجا الله وازد تو هنتا كي الله يتم بني هنا الله يصير تبدي مرحلة الله يا الله مظلوم قومر نجابي الله مظلوم قومر تقدير البدل الله مظلوم قومر خندق بني الله تبدي ميتة درجة يا الله بلند بني الله أفرق كاي الله يا الله يا الله فنجا بابا رجلا يا الله فنجا مكا رجلا يا الله إن الله ساعدك كم كل ما يصل يا رب العالمين يا رب العالمين يا الله يدير بركة الله أذكر كلمة الإسلام الكريم وإن المسألة الحمد لله وإن الحق المسألة أعمال المسألة دين الله مشكلة صديقي ولا صديقي يا رب العالمين خدا دنيا مدى الله يا بارك الله صلى الله عليه وسلم نصرة الله نصرة الله الله يا الله ركضت النصرة الله بسم الله القوة الله بسم الله عرف القوة وريكن جل الله النصرة وريكن جل الله عرف جل الله يا الله قدمه زندگی رت المال زمان مدن مدن بجاز يا الله منك تاري مدن كريم يا الله يا الله ظالم المكابر مدن الله دشمن المكابر مدن كريم يا الله يا الله تكتير مدن كريم يا الله يا الله جبريل يا الله جمال دي كار كم كريم مدن كريم يا الله يا رب العالمين أنا كنت أستحق وأنا كنت أستحق يا الله أنا كنت أطلع وأنا كنت أطلع يا الله يا الله تطلع مطلق الله يا الله ترحمن الرحيم الله والله كرم مدن كريم يا الله يا الله كرم مدن كريم يا الله والله كرم كرم كريم يا الله والله كرم الله كرم كريم يا الله يا رب العالمين ورحمة الله خاتم الرسالة نصيب فرما الله يا الله كرم الله يا الله يا رب العالمين يا رب برحمتك يا أرحم الراحمين
ইনশাআল্লাহ খানা সাহারা আছে আলহামদুলিল্লাহ ইনশাআল্লাহ আর 15 দিন আর কাম দিবেন আপনি ইনশাআল্লাহ Isgure share gojo abu amar hodi ba right dihan dune budi bariban ar comment gojo ar ta group hodi ba right dihan soy dihan dune budi bariban comment de kol gojo